شو هذا؟ حاس حالي بالتحدي للمدرسة، حسيت فجأة. ليه عم تضحكوا؟ تك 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 تك، so تك تك، يعني هيدي طا ونص على صح ولا لا؟ مزبوط. ليه مصعبينها هالقد؟ This is 5 over 4. okay شو السؤال؟ هيدي لزكي نصيف، حدا تاني لبناني، موزار، بيتهوفن. ما هيك شيء؟ أنا ربحت؟ طب والله تفاجأت على فكرة، مع إنه صار لي زمان، صار لي زمان يعني مالي كاتب ولا هيك نوتة، كثير لو بدي استعجل كنت بنص دقيقة بعملهم، بس أنا أعطيته فرصة. هيدي 9th symphony. Yes! لأني رجعت قريت تاني مزيد.